دونك دابا غادي نشوفو الطاي ديال ليماج. طاي دي زيماج يعني الحجم ديال ليماج اولا طول اولا سميتو، المهم يعني بحال قلتي الطول ديال هادي الطاي ديال لوبجي مقارنه مع الطاي ديال سميتو. دونك عندنا واحد ديفينيسيون يعني ماشي ديفينيسيون بتيت ديفينيسيون ما كتيمونستراش كتواقع درتي في شي بارتي قبل، ولكن نعاود نذكر بها ان قال لك غاما ايغال ا بريم بي بريم سور ا بي. واخا ولكن ا بريم بي بريم يعني اللي كانت عندك ا بريم بي و ا بريم بي بريم سور ا بي دونك غادي يمكن لك تثبت غاما، ولكن لما كانت عندك خصك تلقى شي حاجه اخرى. دونك غادي ندير واحد لونتي كونفيرجونت بس نستعملو شي علاقه اخرى. دونك عندي مثلا هنا او، هنا فوي اف، هنا فوي اف بريم، هنا واحد لوبجي اوبجي نديرو ليه هنا بحال هكا ابي. دونك نديرو ليه غايو ديالنا، قال لك غايو باس باغ لوريجين كيخرج كيف ما دخل، غايو باس باغ اف كيخرج باغاليل، غايو باغاليل كيقطع اف بريم. دونك هادي هي ليماج، هادي هي بي بريم وهادي هي ا بريم. دونك لا لاحظتوا معايا غايبان لينا واحد التريونغل على هذا الشكل ا بي ياك، هنا بي بريم، هنا ا بريم، هنا او. دونك غنستعملو طاليس كيقولك ان ا بريم بي بريم سور ا بي، ولكن رد البال ا بريم بي بريم نيجاتيف، دونك ا بي بوزيتيف. دونك هنا خصك دير شي حاجه كتساوي نيجاتيف. شنو كتساوي؟ كتساوي او ا بريم و بريم سور او. دونك كوريكت، هادي بوزيتيف بحال اللي خلينا ندور بحال بوزيتيف. دونك او ا بريم سور او ا نيجاتيف، هادي ا بريم بي بريم نيجاتيف سور ا بي. دونك الغولاسيون هادي طاليس، استعملنا طاليس. دونك غنلقاو عاوتاني كتساوي شحال؟ او ا بريم سور او. بيان دونك مزيان. دونك هي هادي كنتمنى تكونوا فهمتوها، يعني راه هذا مقسوم على هذا كيعطيك هذا مقسوم على هذا. راه درنا غابيل، يعني راه بينا هذاك الشيء ديال في الاول يعني في تيوريم دو طاليس. دونك علاش انا درت هادي؟ حيت هادي عندنا هادي. دونك هاي او ياك، دونك او ا غنجيبها هنا. دونك غاما ايغال او ا بريم سور او ا ايغال اف بريم سور اف بريم بليس او ا. بيان دونك هادي اوت غولاسيون خصكم تعقلوا عليها حتى هي. بيان دونك اجيو نديرو مبيانيين هادشي باش نفهمو اشنو كنديرو. بيان درت دابا لو روبير يعني مبيان. دونك بحال اللي قلتي دابا اف دو اكس ايكال غاما ايكال
مثلا اف بريم غنعطيها هي ا، هي ا سور ا بليس اكس. اكس هو لو فاريان، دونك غتعطيني، خصني نعرف لو طاي بدلاله او ا، يعني اون فوا نعرف او ا نعرف لو طاي شحال كيساوي، واش كبر من واحد ولا صغر من واحد. دونك باش نفهمو كتر، دونك هاجي نشوفو فين غادي تنعدم. غادي نعدم لينا هادي في مواه اف بريم، وموا اف بريم، دونك عندنا هنا اف بريم، موا اف بريم هي هنا، وموا اف بريم شناهي؟ هي اف. دونك ما خصوش يساوي، دونك او ام خصوش يساوي اف، هادي هي موا اف بريم. سو دونك او ا خصو ديفيرون. بيان. دونك الفونكسيون هادي كيفاش دايره؟ اف بريم دو اكس ايكال موا ا سور ا بليس اكس او كار. غنتجو ان غاما ديكروسونت، هذا اول سينتاج. دونك سي او ا طونفيغ، اولا قبل ندير طونفيغ، واخ سي ماشي مشكل، هادي طونفيغ لانفيني، اكس طونفيغ لانفيني دونك زيرو، ا سور لانفيني دونك زيرو، وعندنا ديكروسونت دونك خصها تكون بحال هكا. متفق؟ حيت ديكروسونت واخ طونفيغ اف بليس يعني على يمين اف، دونك اف بليس اللي هي موا اف بريم، دونك اف بليس غادي تكون صغر اولا غتكون كبر من اف بريم. ردوا البال، موا اف بريم بليس، دونك هنا غادي يكون عندنا اف بريم موا اف بريم هي زيرو، واخ ولا كان هذا كبر اولا، حيت الا كان هنا دونك غادي يكون كبر من اف بريم، دونك هادشي غيكون نيجاتيف، دونك زيرو مواه، دونك زيرو مواه، دونك زيرو مواه، دونك شنو غنستنتجو؟ هي موا لانفيني. دونك موا لانفيني يعني على يمين، دونك موا لانفيني. نوض شويه يعني شويه، دونك نديرو باش حيت حنا وحالنا شويه فيها، ولكن ماشي مشكل، شويه علينا خسرنا والو حنا. واخ هنا اف بريم ياك، ولا غنديرو اكس هنا اف بريم بليز اكس، ياك هي هادي، واخا اكس ايكالا موا اف بريم، دونك زيرو غادي تنعدم هنا ياك. واخا لا كانت هنايا دونك غادي يكون هادشي نيجاتيف، حيت لا خدينا واحد اف بريم ناقص نو غادي يكون بليس وقيلا. مثلا خدينا 5 ياك، اف بريم هي 5 بليس موان 5 ياك، هنا شنو غادي يكون؟ موان 4، دونك بليس هنا ردوا البال هنا فين، دونك وهنا غتكون بوان. بيان. دونك هادي طونفيغ موان اف بريم بليس يعني على يمين الاف كتكون بليس يعني بليس لانفيني، اف بريم سيغ زيرو بليس هي بليس لانفيني، دونك بحال هكا ياك. ولا كانت او ا ايكالا زيرو، دونك هادي كتساوي واحد، اف بريم سيغ اف بريم هي دونك هادي دونك مي بيان في هاد البلاصة بحال هكا. بيان.
الا كانت زيرو اولا اف موان، يعني على يسار اف، دونك غادي تكون عندنا زيرو موان، دونك موان لانفيني. ولا كانت اكس طونفيغ موان لانفيني، دونك هي زيرو. ها هو دونك هذا هو المبيان ديالنا، كنتمنى يكون واضح. دونك كيفاش؟ دونك الا كانت ليماج كبر من لوبجي، يعني غيكون كبر من واحد، دونك هادي كبر من واحد. دونك ليماج و ا بي بريم كبر من ا بي، هنا كندوي على الطاي ياك، لو طاي، وعاوتاني نديرو حتى الديستونس الجبريك. علاش؟ حيت غيكون عندهم يا اما الا كانت كبر من واحد دونك بوزيتيف غاما، دونك عندهم نفس الاشاره، هذا عندها بوزيتيف هذا بوزيتيف، هذا نيجاتيف هذا نيجاتيف، يعني غيكونوا بجوجهم دايرين هوك ولا بجوجهم الفوق، نفس القضيه. دونك الا كانت هذه الا كانت او ا ما بين اف او هذه ايكيفو او ا ما بين اف و زيرو اللي هو او، ياك؟ ولا كانت صغر من واحد يا اما غادي تكون ما بين زيرو و واحد، يا اما نيجاتيف. الا كانت نيجاتيف دونك لي او ا و لي ا بريم بي بريم و ا بي من حي متعاكسين سونس ديفيرونت، بحال كتب فوق هذا لتحت. امتى؟ الا كانت او ا صغر من اف، يعني هذا هو المعنى بحال اللي قلتي هنا. هنا اف، هنا اف بريم، هنا اف، ياك؟ الا كانت ليماج هنا دونك هي صغر من اف، دونك كيفاش غادي نلقاو الاخرى؟ لوبجي غادي يكون صغر من هنا، دونك غادي يكون هنايا، غيكون مثلا هنا ولا هنا، المهم غادي يكون بحال هكا. بيان، دونك نتمنى تكونوا فهمتوا الطاي دو زيماز، يعني هذا كيبين لكم. دونك هنا راه عندنا 3 ديال الانترفال، عندنا هاد الانترفال عندنا هاد الانترفال وعندنا هاد الانترفال. بيان، الا كانت مثلا ا بريم ايكالا، دونك الا كانت ا بي في المركز في السونتر او راه كيكونوا متساويين، يعني كتلقى هذيك منطبقه عليها، ياك؟ حيت ها هي واحد دونك نفس القضيه هنا نيجاتيف. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا شويه.